السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معايا في القناة ديالكم وديالي أخوتي، وهي قناة أرواح تشوف. إخواني أخواتي، كما يعلم الجميع، يعني في آخر أسبوع يعني اللي هنا احنا فيه، كل شيء يعني عارف الخبر ديال كان واحد سميتو الناس كانوا باغيين يحرقوه بطريقة غير شرعية عن طريق السباحة. يعني هذاك الشيء، يعني إلا لاحظتوا أنه يعني ماشي من المعقول أن الإنسان يهاجر البلاد ديالو بطريقة غير شرعية. هذه حاجة باينة، وبطبيعة الحال الناس اللي يتجرؤوا ويجيو بطريقة غير شرعية كيكون معرض أول حاجة يعني الموت. يعني ممكن أنه يكون كيعوم حتى لقى راسو أنه يقدر ما يوصلش، يقدر يوقع له كلاكاج، يقدر يوقع له يخرج فيه شي حوتة تكون جيعانة إذا كانت من النوع الكبير. فوالا كاع الاحتمالات كتكون واردة الإخوان. وبالنسبة كيكون كذلك كيكون معرض يعني تدخلات يعني الجهاز الأمني ديال المغرب وديال إسبانيا. هذه حاجة يعني مفروغ منها. وزايدون الإخوان هادشي اللي يعني هاد التحريضات، هداك الشي اللي داروها في التواصل الاجتماعي، يعني كيزرفوا عباد الله، يعني كما كيقولوا كيصدموهم كيعطيوهم شي وعود يعني لا علاقة. يعني كيقولك زعما بأنه راه كاين غادي كدا وغادي تمشي وغادي توقع. المهم كيبينوا لهم غير الحوايج اللي هي إيجابية، أما الحوايج اللي هي سلبية ما كيذكروهمش في الفيديوهات ديالهم الإخوان. وفي هذا الأساس الإخوان يعني الشباب كنوصيه أنه ما يتجرش في هاد الحوايج هادو، وبنادم يخدم العقل ديالو والمنطق. يعني الانسان ما يعرضش راسو للتهلكه. وما تنساوش الاخوان اللي خصوصا الشباب ان من موراهم كاينين عائلات، يعني من بينهم الوالدين. وهاد الوالدين الاخوان راه كيكونوا مخلوعين عليكم الاخوان. هذا حاجه باينه. اول حاجه خاصك دير بالك وهي الوالدين ديالك، ديرهم بالك بانهم غادي يكونوا مخلوعين عليك، لانك انت ما عارف راسك لا واش غتوصل ولا ما غاديش توصل. وزايدون هاد الشيء راه يعني غير جائز، يعني من الناحيه القانونيه غير جائز. يعني اي حاجه غتوقع لك يعني من وراها ما تجيش وتقول لهم علاش وقعت لي هذه الواقعه. فهمتوا الاخوان؟ هذا هو الميساج اللي بغيت نوصلو للشباب ديالنا. والانسان اللي كنوصيه هو هي يقرا. يعني كنت عندك دراسه في المغرب، قرا خويا مزيان. حاول تبعد على البليه، حاول انك يعني دير رياضه كتبعدك على يعني الرفاق السوء. هما اللي كيخلوك انهم يجروك لهاد الحوايج هادو الاخوان. ما عمر الانسان غادي يوصل خطره واحده. يعني الانسان كيمشي درجه درجه الى بغى تربح. يعني هذه حاجه باينه، فهمت؟ وزايدون الاخوان الانسان يحاول يقرا كما قلت لكم ويتحصل على دبلومات. والانسان اللي كيقرا راه كيما يقولوا الافاق يعني كتولي متطوره. تقدر تدفع ليكول فرنسا، اسبانيا، تلقى راسك جيت لهاد الارض الاخوان وتحقق هذيك الاماني اللي كنت كتمناها. ماشي انك يعني ما محقق حتى شي حاجه في بلادك وباغي تحرق بدون ضمانات. يعني ما الحريقه اصلا غير شرعيه وما خصهاش تكون. يعني انا كنصح للشباب انهم يعني إلا جاو يجيو بطريقة شرعية، يعني عن طريق يعني يقرا ويدفع ليكول ولا يدفع على حساب سميتو
يدير سياحة ولا كدا باش كيتعرف على هاد البلاد هادي، ومن بعد كيجي لها بطريقة قانونية، ماشي يجي بطريقة غير قانونية إخوان. وزايدون إخوان الآراء كتختلف وكل واحد شنو كيقول. وزايدون أنايا حددت الرأي ديالي في هاد الموضوع هذا، وكنتمنى أن الشباب يفهم وما خصوش يعني يعرض راسو يعني يعرض راسو للتهلكة، يعني الموت المحقق اللي هو البحر. راك البحر ما معاش اللعبة الإخوان. بطبيعة الحال البحر كيكون في وقت يعني في شهر 9، من شهر 9 الفوق راه كيكون كيهيج، كيولي العلو ديالو كيكون أكتر من العادي. والإخوان من الأحسن تفكروا مزيان وتلقاو حل، يعني أنكم تقراو وتحقق المستقبل ديالك. و والله يسهل على الجميع. وهادشي ما كان لحقاش الإخوان راكم كتعرضوا راسكم للمسائل اللي هي غرامات مالية، وماشي بعيد الإنسان يقدر يدخل حتى للحبس بسبب هاد التصرفات اللامسؤولة. فهمت؟ أنا كنسمي هاد التصرفات اللامسؤولة. علاش؟ لأن الإنسان كيتجر يعني واحد دار فيديو توالي مشى لشي بلاد يعني أوروبية كيقول لك راني درت وفعلت وتركت وكذا وهادي بالتالي كتلقى راسك انك باغي تجي لهاد البلاد هادي ولا اي بلاد اوروبيه بطريقه غير شرعيه. هادي ما كنصح حتى شي واحد انه يديرها، لانه ما مزياناش والعواقب ديالها كتكون وخيمه. الاخوان، اخواني اخواتي، تهلاو في راسكم. الى يعني إخواني أخواتي، ما تنساوش تشتركوا في هذه القناة اللي التحقوا بنا جداد الإخوان. وبالنسبة لقدام الإخوان يديروا لنا لايك وبارطاجيو معك هذا الفيديو الإخوان باش الناس توعى على الإخوان. يا الله أخوتي، تهلاو في راسكم. إلى الملتقى.